أولاً، أظن أن عضة من هذا الكلب قادرة على إنهاء حياتك. ثانياً، الأغرب ليس شكله بل صوته. ثالثاً، لا تستعجب، هذا ليس حماراً. رابعاً، شاهد كيف تأكل الأسماك بطريقة غريبة. خامساً، شاهد كيف يلكم الكنغر بطريقة وحشية. ترك الخطيئة خير من معالجة التوبة، ورب نظرة زرعت شهوة، وشهوة ساعة أورثت حزناً طويلا.